تفهموا قصدي كويس دلوقتي لما تعرفوا ان في 9 انواع من الكحة او 9 انواع من السعال، وهذه الانواع قد تعكس امراض اكتر بكتير من ال9 امراض. هنبتدي مع بعض باول انواع الكحة، وهي زي ما احنا بنقول كده السعال الجاف او الكحة الناشفة. الكحة الناشفة دي او السعال الجاف قد تكون مؤشر على عدد من الامراض، زي ايه؟ اشهرها نزلات البرد، ولكن مش هي السبب الوحيد. ممكن ده يكون التهابات الحلق، ممكن يكون التهابات القصبة الهوائية وده موضوع ثالث، ممكن يكون بدايات الحصبة وده موضوع رابع، وممكن يكون بدايات النزلة الشعابية. شفتوا بقى؟ يعني الكحة الناشفة دي اللي احنا بنكحها أو أطفالنا بيكحوها قد يكون تفسيرها وراه 5 أمراض وأحيانا أكتر، بس أنا بقول ده على سبيل المثال. مرة تانية السعال الجاف أو الكحة الناشفة قد تكون بسبب نزلات برد، قد تكون بسبب التهابات الحلق، قد تكون بسبب التهابات القصبة الهوائية، قد تكون بسبب بدايات النزلة الشعابية، وقد تكون بسبب بدايات الإصابة بالحصبة. كل مرض من دول يا جماعة لا يمكن اللي قاعد في البيت هيعرف الفرق بينه وبين المرض التاني، لكن مين اللي يعرف؟ الطبيب. علشان كده لما نلاقي الكحة دي موجودة واستمرت أكتر من عدة أيام، وهقول لكم دلوقتي إيه المؤشر المهم قوي بالنسبة لعامل الوقت، لازم نروح للدكتور ونكشف على الطفل أو نكشف على الكبير. واسمحوا لي ان انا احدد كلامي اكتر عن الاطفال، لان الحقيقه الاطفال احيانا بيتعرضوا لكم كبير من التجارب اللي بيكون مصدرها الام او الاب او الاصدقاء او الجيران او ما الى ذلك، وللاسف الحاجات دي ما بتؤديش الى نتائج. طيب، اتكلمنا عن اول نوع اللي هو السعال الجاف او الكحه الناشفه. ايه تاني نوع؟ اكيد انتوا عارفين، الكحه او السعال المصاحب له افرازات. تمام، اللي هي مش ناشفه، اللي هي بيكون فيها عفوا البلغم. قد يكون السبب وراء الكحه اللي ليها افرازات الاصابه بالنزلات الشعابيه العاديه، اللي هي مش العاديه يعني قصدي النزلات الشعابيه المرضيه العاديه، او النزلات الربويه. والربويه دي جايه من كلمه الربو اللي ليها علاقه بالحساسيه. يعني ممكن تلاقوا ناس عندهم حساسيه مثلا، او اطفال عندهم حساسيه ضد ماده غذائيه زي البيض مثلا او زي اللبن. ممكن يكون عندهم حساسيه من الاتربه، ممكن يكون عندهم حساسيه من البخور، من الأدخنة بتاعة البخور دي، ممكن يكون عندهم حساسية من أدخنة السجاير. خلي بالكوا قوي من الكلام ده، لأن في كتير للأسف في البيت بيدخنوا، وممكن يكونوا هم شايفين إن إحنا مثلا بندخن بعيد أو واقفين في الشباك أو ما إلى ذلك. فأنا بقول لكم إنه أولا الدنيا بتبقى برد جدا، فما بيحصلش ده بشكل يعني كامل. ثانيا حتى لو أنت واقف في الشباك وبتشرب سجاير، يعني بعض هذه الأدخنة بتفضل عالقة في جسمك، وبالتالي لما بتقرب من الطفل ده بيثير عنده الإحساس بالنزلات الربوية أو بيكون مثير لبداية الإحساس بالحساسية. طيب، إيه ثالث نوع من أنواع السعال أو ثالث نوع من أنواع الكحة؟ ثالث نوع من أنواع الكحة هي نوبات السعال المصحوبة بصوت رنان، بصوت بيرن، يعني تلاقوا الكحة بترن كده. وده له تشخيص واضح ومحدد، وهو التهاب القصبة الهوائية. ده مهم قوي قوي ان الصوت هنا هو اللي بيفرق. والرنة دي انا بقول انها بتبقى شبه، عفوا مرة تانية، بيبقى شبه زي صوت الكلاب شوية، يعني بتبقى زي صوت الكلب لما بيطلع الصوت بتاعه. ايه رابع نوع من انواع الكحة او السعال؟ نوبات السعال الطويلة. يعني ايه نوبات السعال الطويلة؟ اللي تلاقي حد عمال يكح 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 متواصل، يعقب النوبة دي شهيق، يعني يعقبها ان هو ياخد بقى نفسه بعد ما كح كتير قوي قوي. ودي الحقيقة من العلامات المميزة جدا لمرض اسمه السعال الديكي. طيب، خامس نوع من أنواع الكحة أو خامس نوع من أنواع السعال هي الكحة أو السعال اللي بيكون مصاحب ليها أصوات تزييق في الصدر أو أصوات زي الصفارة كده، بيبقى فيه زي صوت تزييق أو زي صوت الصفارة. دي بتكون من العلامات المميزة جدا لإصابة الطفل ده أو إصابة الشخص الكبير بالنزلات الربوية أو بالربو الشعبي، يعني برضو حاجة ليها علاقة بالحساسية، ولكن الجزء الأكثر تأثرا في الحالة دي بيكون الشعب الهوائية. إيه سادس نوع من أنواع السعال؟ سادس نوع من أنواع السعال أو الكحة هو السعال اللي بيحصل بالليل، يعني بيبقى الطفل كويس طول اليوم بس يكح بالليل. ودي بتنقسم لقسمين. القسم الأولاني إنها بتقلق الطفل، يعني بتخلي الطفل يقوم من النوم. القسم الثاني أو النوع الثاني هي إن الطفل يكح لكن ما يصحاش من النوم، يعني بيفضل مكمل في نومه عادي. الله، هو في فرق ما بين الاثنين؟ أنا بقول لكم الكحة دي عرض لكنه بيعكس أمراض كتيرة جدا جدا. علشان كده منتهى الخطأ ومنتهى الخطورة إن إحنا نتعامل معاها دايما على إنها حاجة واحدة أو عرض بسيط وهيعدي، ونجرب معاه الدواء اللي إحنا اديناه له قبل كده، أو نجرب معاه الدواء اللي سمعنا عنه أو ما إلى ذلك. لازم نروح للدكتور يكشف.
مرة تانية هرجع واقول لحضراتكم سادس نوع من انواع السعال او الكحة وهو السعال الليلي، اللي هو بيكون نوبات من الكحة بتحصل بالليل. وزي ما قلنا دول نوعين، النوع الاولاني اللي هو بيخلي الطفل يصحى من النوم بتقلقه يعني، والنوع التاني اللي بتخلي الطفل ما يقلقش من النوم. طيب النوع الاولاني هو اللي بتصحي الطفل، اللي بتقلق الطفل، دي بتكون مؤشر على اصابة الطفل لا قدر الله بامراض مختلفة، زي مثلا الالتهاب الرئوي، الف بعد الشر على كل الاطفال من كل الامراض، زي النزلات الشعبية الحادة، زي التهاب الحنجرة، زي السعال الديكي. كل دول حالات مرضية تخلي الطفل يكح، والكحة دي تخليه يصحى من النوم بالليل. أما النوع الثاني فهو اللي ما بيقلقش الطفل، ولكن بيكون مصاحب ليه إفرازات حلقية، والإفرازات دي بتخلي الطفل يخنفر، وانتوا أكيد عارفين المصطلح ده، يعني لما الطفل ينام على ظهره تلاقوه يتنفس بصوت عالي، وده بيكون مؤشر على إصابة الطفل ده بحساسية الجهاز التنفسي بشكل عام. طيب إيه سابع نوع من أنواع الكحة؟ الكحة اللي بتظهر مع المجهود، يعني الطفل يبقى عادي لكن لما يلعب أو يجري يكح، وده بيكون مصاحب لحالات الربو الشعبي والسعال الديكي. ثامن نوع من أنواع الكحة هي نوبات السعال المتكررة، يعني الطفل على طول بيكح، هو ما عندوش أي أعراض تانية بس على طول بيكح زي ما يكون شرقان كده، وده بيكون مؤشر على إصابة الطفل بالحساسية أو إصابة الطفل بالتهاب الحنجرة أو تحديدا حساسية الحنجرة. أما آخر أنواع السعال أو الكحة فهو السعال المزمن الكرونيك، كلمة مزمن في الطب يعني كرونيك، يعني اللي بيستمر بقى فترة طويلة. وهتستغربوا شوية ان احنا هرجع واقول لكم كلمة كنت قلتها من شوية، ايه العوامل بتاعة الوقت؟ العوامل بتاعة الوقت انه الكحة من الاعراض اللي لو ظهرت لمدة 48 ساعة او على الاكثر 3 ايام لازم نستشير الطبيب فورا. اذا الكحة استمرت لفترة 15 يوم، حتى لو بناخد ادوية وكل حاجة بس استمرت لمدة 15 يوم، لابد من اجراء فحوصات طبية تانية على رأسها أشعة الصدر العادية، وده بتدخل هنا في إطار ما يعرف بالكحة المزمنة. الكحة المزمنة هنا كلمة مزمنة مش لازم تقعد سنين، كلمة مزمنة في الحالة اللي زي دي ممكن تكون بالنسبة لنا احنا ال 15 يوم الأولانيين، يعني طفل بيكح لمدة 15 يوم، يبقى في الحالة دي لازم نعمل له أشعة صدر، وقد نلجأ إلى حاجات تانية اختبارات حساسية وما إلى ذلك، ولكن مبدئيا بنعمل أشعة صدر لأن ده ممكن لا قدر الله يكون وراه أمراض كتيرة قوي، منها مثلا مضاعفات لأي حالة من الحالات السابقة، أو لا قدر الله الإصابة بما يعرف بالضرن أو السل الرئوي، أو لا قدر الله في حالات ابتلاع جسم غريب. ودي مناسبة مهمة جدا إن أنا أنبه حضراتكم على طبيعة الألعاب اللي المفروض الأطفال يلعبوا بيها، لأن بعض الألعاب بيكون فيها أجزاء صغيرة جدا، أو الطفل بمعنى أدق بيكون ميال أو عنده شغف لاكتشاف اللعبة، فممكن من غير ما نحس يكون بيفك هذه اللعبة. بعض أجزاء اللعب بتكون سهلة الفك، وبالتالي لا قدر الله ممكن الطفل يبتلعها أو إنها تدخل في بقه أو إنها تدخل في أنفه أو ما إلى ذلك.